السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم. كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان. اليوم غندير لكم واحد الفيديو بعيد عن الشهيوات وبعيد عن المقادير. اليوم تخضروا لي عويناتكم ان شاء الله. هذه هي البديه، شوفوا البليده ديالنا في اقليم تاونات. شوفوا هذه هي الطبيعه والصخر والاجواء الرائعه في البلاد. شوفوا معايا نتوما فيديو جميل جدا. شوفوا الصخر زوين، الجوف العربيه هانتوما. وهنايا الواد، كاين الواد وكاين شو البلاد فلاحيه زوينه. كاين الجبال، مناظر خلابه ما شاء الله. شوفوا معايا هانتوما، مره نخضروا عويناتنا بحال هكا. دابا الزرع يبس وجد، مبقاش الخضوريه بحال في الربيع بحال هكا. شوفوا هاد الصخر كاين نبت فيه هنايا هاد الكبار، الكبار هانتوما. شوفوا كيفاش كيكون واحد النبته سميتها الكبار، معروفه كتكون في الحجر. هذا وقته كبار زوين كيداوي على البرد. وهناك الدوم. وعمر كيسلم عليكم. عمر ولدي كيسلم عليكم، كيقول لكم السلام عليكم ورحمة الله يا مشاهدينا الكرام. وهنايا شوفوا كاين هنا كاين الشانطي قريب حدا الدار، زوين هنايا. هاد الباديه ديال راجلي زوينه، ولكن ما بعيداش علينا بزاف، قريب ليهم الشانطي، ما كنتعذبوش ملي كنمشيو. وهنايا راه النبته ديال الحمص حتى هوايا راه كيبان، هو داك الخضر. هاد الوقيته كيديروا الحمص في الاخر العام. شوفوا والزرع راه كيبان واعر.